قلت راهو quand on est dans une analyse systémique c'est pas l'analyse cartésienne. يعني كنت تعطينا اكثر شويه معناها شنو هو هذايا le système d'analyse qu'il faut pour trouver les meilleures solutions. يعطيك الصحة. كيستيون تحكم برشا. سانسيرمون نبدا قصة نابليون بونابرت. l'un des généraux جا نابليون قال له وقتها في حرب مع الانجليز قال له mon roi nous sommes foutus nous sommes encerclés par les anglais. قال له prenez votre temps on est pressé. أنا مشكلتنا شنية احنا نقولها في كلمتين طونك نخدموا في مود كارتيزيان. اش معناتها مود كارتيزيان؟ يقول لك il y a des personnes cartésiennes et des personnes systémiques. où il y a un système cartésien où il y a un système systémique. la personne cartésienne شكونهم؟ هو autant de problèmes autant de solutions. مثلا تجي تقول لي الحيط قطر نجي انا اوتوماتيكمون نحل المشكله غادي ومن بعد نزيد نقول لك الحيط قطر من هنا وين نحل de telle façon beaucoup de solutions pour pratiquement le même problème. لأنه شو يخلق ساعات لي سوليسيون هما شي يوليو جينيراتور دو بروبليم. جينيراتور دو بروبليم. احنا on doit avoir des politiciens qui ont dans cette logique il doit être systémique. اش معناتها systémique؟ نظرة شاملة معناتها. plusieurs problèmes on doit chercher une solution pour plusieurs problèmes. وما تنجم توصل باش تخلط لهذايا تلوج لا كوز بروفوند. يعطيك الصحة. محلى كلامك. لهنا عندنا اختريم عندنا مشكلة يا ريم وزياد. عندنا مشكلة كبيرة اسمها لابسونس نتاع حاجتين في تونس ولليوم ما نراش فيهم. نتحمل مسؤوليتي بويسك انا خادم اكثر من 20 دوله ونعرف الفرق بيننا وبين مش موجود لبرا. إليا دو زاكس مش ابسون في تونس تحمل مسؤوليتي. قد ما مشيت في شركات وزارات فماش واحده. البارتي الاولى اسمها سكون ابل ستيك هولدرز ماب بالانجليزيه. بالفرنسيه يقول لك لا كارت دي بارتي برونونت. بالعربيه هو خريطه الاشخاص والجمعيات الفاعلين ايجابيا وسلبيا حولك. يعني نطلب من كل مسؤول اول ما يشد مسؤوليه يلزم يعمل سكون ابل اون كارتي دي بارتي برونونت. وبعد اللي يعمل لا كارتي برونونت انه لهنا نلقى دياغنوستيك هذايا معناها ان بروميير دياغنوستيك قبل دياغنوستيك تعرف شكون اللي دايرين بيه. مش انا يجيني الاول مانيبيولاتور يمانيبيوليني يدخلني في مشكله مع زياد وزياد وما عنده حتى شيء معايا. الوغ جو دوا لازم نعمل ريكول. انا مينيستر ولا مدير عام نفهم توت لي بارتي برونون. ويل يا دي موديل اون انفونت با لا رو. il y a une science il y a des livres sur ça. فما كتاب موجود في النت اسمه ستيك هولدرز ثيوري لا تيوري دي بارتي برونونت. علم راهو في قوه الامريكان في الاناليز دي بارتي برونونت يا ريت. قوتهم قوه الروس موجود معناتها اون تيليشارجمون ليبر ولا تنجم تلقاه. يلقاو محمد يكون في الشيء هذايا خاطر في البروجكت مانجمنت يقراو برشا على انا جايين في الثانيه اذا انت عرفت عملت الستيك هولدرز ماب نتاعك تدخل في سكون ابل التشخيص الاستراتيجي دياغنوستيك استراتيجيك. دياغنوستيك استراتيجيك اسكو عملنا من اللي بدات الثوره ان دياغنوستيك استراتيجيك. دياغنوستيك مش باش نعمل كور ولا باش نحكي لهنا في تروا زاكسيرين. في اللي يقول لك l'analyse externe l'analyse interne et les attentes et les intentions. l'analyse externe il y a des techniques كيما التكنيك باستيل. اش معناتها؟ تقول بوليتيك سوسيال ايكونوميك لويال تكنولوجيك. تقول شكون اللي دايرين بينا تونس شكون اللي دايره بها وكل واحد شنو هي مصالحه معانا. الاقتصاديين شكون دايرين شنو الاقتصاديات اللي دايره بها. خدمه دو فون معناتها. دو فون فما دي اون سيونس il y a une science il y a des templates il y a tout. لهنا بعد اللي تعمل اناليز اكسترن تدخل في الاناليز انترن. في الاناليز انترن l'analyse interne فما دي تيوري وفما دي سيونس يطبقوا فيها الامريكان يطبقوا فيها الروس يطبقوا فيها الايرانيين يطبقوا فيها الاتراك. الدول الناجحه يقول لك مادام كي n'a pas de stratégie sera soumis aux stratégies des autres. بالعربيه يقول لك من ليس له استراتيجيه يصبح عبدا لاستراتيجيات الاخرين. كما يقولوا زاد la nature a horreur du vide. معناتها s'il y a un vide stratégique il sera rempli par une autre stratégie. ولهنا واذا باش الناس تطبق عليك استراتيجيه نتاعها تلوج مصلحتك هي يقول لك في الاستراتيجيه on n'a pas d'amis on a des intérêts. فرنسا باش تعطيك فلوس الربي ما تلوش تخدم ولادها. معناش تعطيك فلوس ربي ما باش تلوش تخدم ولادها. المفروض انت ما تاخذش فلوس. tu proposes des projets و tu seras financé sur votre projet. نرجعوا شويه قبل ما نهرب خاطر موضوع كبير ندخل ما نخرجش. وترى سي محمد معناها بكل معناها قلبه يتحدث على الموضوع هذا حاجه والله هو اي مش هو الوجيع كيف نتكلموا عليهم نتحروا منها ونلقاو حلول. ان شاء الله لا عندي الحلول والله. on n'invente pas la roue. les solutions existent les best practices existent il faut l'appliquer. il faut avoir la volonté et la bonne intention. لهنا نقول لك يا الاناليز انترن ناقصه برشا في تونس. تتسمى لا كاباسيتي القدرات الاستراتيجيه نتاع البلاد. القدرات الاستراتيجيه تتقسم ثلاثه حاجات. يقول لك لي ريسورس تانجيبل نون تانجيبل اي لي ريسورس استراتيجيك.
تانجيبل ولا انتانجيبل اللي اغلب الناس تعرفهم غوسوغ استراتيجيك. اش معناتها؟ شنو هي اللي حاجات اللي عندنا استراتيجيك في البلاد؟ الانرجي سولير، الزيت، مثلا الموارد المائيه اللي في الارتباطيه. جو نعطي في دي زيكزامبل. يقول لك هذا لازمك تعرفهم انت. هذوما لي ريسورس. ومن بعد تمشي لي زاتونت لي زانتونسيون، الانتظارات تعرف قيمتهم جدا. تاع شكون؟ تاع لي بارتي بو لي كونسوماتور دو فوتر استراتيجي. لهنا لي سيتويان تمشي تسمع اون انترن اون اكسترن. يعطيك الصحه. هذوما لي زانتونت لي زانتونسيون. داخل البلاد هذوما تخرج بالمخاطر والفرص على الاكستير، وتخرج لي فورس والفيبليس اون انترن. تتسمى l'analyse SWOT, une analyse, la synthèse SWOT. ومن هنا تخرج les actions à court terme, à moyen et long terme. Je parle pas de la théorie, ça ce qu'il existe. شوف اللي تحكي معايا هكا سي محمد، سامحني باش نقص عليك وما نعرفش كان زياد يشاطرني راي. انا نشوف اللي برشا يعرفوه هذايا، لكن بور ديبلويي لا استراتيجي سي سا لا ديفيرونس. معناتها برشا يقول لك انا عملت تكوين في استراتيجي ونعرف وشو سي لا استراتيجي اكسيتيرا، ومعناتها دي جون كي سون او بلو نيفو دو لا هيرارشي، لكن بعد اون لا فوا با ريالمون. معناها ايوه سؤالك تحوم باش خاطر نخدم مع البرودوي هذايا. كلمه يعرفوه سي تافوار، خاطر كلمه راهو غزر استراتيجيه مالوغوزمون راهو مش كيفي معناها. سي اون سيونس تري بروفوند، و سي اون معناتها يعرفوا تنجم تقول يعرفوا 5%. المشكله كي تعرف 5 وما تعرفش 95% تولي تو نيجليج البرودوي. تو تافي. وتقول لو برودوي ني با انتريسون. اي فهمت. تعرف شو المانجمنت يقول لك دو كونيسونس يا ريم؟ يقول لك ليتر هيومان il doit passer de l'inconscience l'incompréhension. والconscience et l'incompréhension. وبوي الكونسيونس والكومبريهنسيون، وبوي الكونسيونس كومبريهنسيون اكسبرتيز. بالعربي يقول لك ينطلق المعرفة، تنطلق من اللاوعي ولا معرفة، ثم الوعي ولا معرفة، ثم الوعي والمعرفة، ثم الوعي والمعرفة والخبرة. إذا أنت مازلنا في اللاوعي، احنا مازلنا في اللاوعي ونيفو استراتيجي. اون بو با اوتيليزي لا شوز. نعطيك انا في سانزو ديما نعاودها ولولادنا الكل. كلمة يلزمنا تتعلق في كل وزارة. سانزو هذا سي ان غيريي شينوا، وهو اللي صنع أول واحد استراتيجي. كتب كتاب ننصح كل مسؤول وكل صغير يقراه، موجود سور لو نت، لار دو لا غير. لار دو لا غير. قال البروفيرب روعة، قال لا تكتيك سون استراتيجيك سي لو بروي افون لا ديفيت. حلوة ياسر هذه. نرجعوا نكملوا معك سي محمد بعد ما نسمعوا بعضنا بوب مارلي كول يو بي لوف.